هو يا جماعة في مخلوق في الدنيا يستحمل انك تخالفه مخالفتك لربنا؟ ما تلاقيش، مستحيل. يعني شوف انت بتخالف ربنا في كام امر في اليوم والليله، في ال 24 ساعه، ساعه ما تصحى لغايه ما تنام، شوف بتخالف ربنا في كام امر سبحانه وتعالى. عدد هذه المخالفات لو خالفتها لمخلوق مين يستحملك؟ ما تلاقيش. طب خد الزياده بقى عن كده، مع كم المخالفات دي هو سبحانه وتعالى يحب منك ان تستغفر، واذا استغفرت غفر لك. طب وقعت تاني يمهلك، طب استغفرت يغفر لك، طب وقعت تالت عاشر يمهلك، وإن استغفرت غفر لك وأحب ذلك منك سبحانه وتعالى. أحد في مغفرته، أحد في كرمه سبحانه وتعالى. هو في مخلوق في الدنيا يستحمل كم الطلبات اللي بتطلبها من ربنا سبحانه وتعالى حتى لو أبوك أو أمك؟ ما تلاقيش. طيب في مخلوق في الدنيا يستحمل زنك إلحاحك في السؤال؟ يعني تسأله مرة وبعدين شوية تروح تسأله تاني، شوية تروح تسأله تالت، حتى لو هو مين هيحصل ايه؟ هيزهق، مش كده؟ الله يغضب إن تركت سؤاله، وبني آدم حين يسأل يغضب. ليه؟ أصله أحد في كرمه.